فيها روحه مقرقر. هاو حنش ياكل في مقرقر في جرانه. سبحان الله. كونفلات روحها باش ما يبلعهاش. ولله في خلقه شؤون. شي تنفس عقبنا عليه. والله ما شفتوه. déjà طرطقها من اللور. يكون مسموم. هذا يكون مسموم. مسموم على بها المقرقر. شوف اللون تاعو خضر يا خو مع الحشيش ما تشوفوش كاع. مسموم ما بدلناش بزاف. دير الزون. حنش هذا واعر، هذا الزرق هذا. الدمومة دايرة حالة.